خالد بن وليد فكين يبرد يروتك صحابة رسول الله الصلاة بيه وكو صحابة الصلاة قرآن وي داراغوتي ميلا بخيسة تشبس سنان دفيت ما في تديس قرقلي يا صحابة رسول الله إيفمنا أقول أجي إيفمنا أقول أجي مالي جنان قافيس النبي جلتي سني قرآن كراتا سن أو واردي أخي سنين كوين الله جيت يا واردي أداجي واردي أم قوتن كبت إسلام ما غيزك قوتن جبا كبت بيه قافيس مبرد تنسان عني حلاسان توري واردي أخي سنين توري نر الله لنجل إسلام ما في اتكاسات الرأي تنجل تولي النفر تابو ملي تبسل بيغا هم بيغو بيه خالد بن فنان وراني في الانجاز تبصر في فول في تدرو الله يركنا رب سياوي آمين إسلام ما تنتظر مشيخ مو بيشاد دلقة مو أمير مو بيشاد دلقة تريز تنا ما هم دادي بينك وبلا صغير وبلا صغير عبد الله بن عمر رضي الله عنه وارضاه يحدث النفتي أبا هريرة رضي الله عنه وارضاه عبد الله بن عباس حبر هذه الأمة انجنير القرآن قاف قرتي والدمني أرقمي إن يصبح عبد الله بن عباس يصبح تكا إسلام ما نكا زمن خياخي خلتنا ما لبدت إسلام ما كان إسلام ما دم نبيخ الله الرد يردبتي نمو ما نانجي ما تنونجي بو جماعة يتشاون ما تنونجي خجون بنقبض زمان قرتي عبد الله بن عباس نمني خواريانا كما فرتني قلتو سبب عبد الله بن عباس الإسلام مدي بجرم خواريانا كما فرتني قلتو وقم مالان دل جبر حبر هذه الأمة إنجنر القرآن بيخ ميعة إسلام ما في مال دلي جول لي قرآن لو قرأي سجرتا صدقاء قرتي جماعان كوالي بوسو قاي سجرتا مي قرتي ترتيب قرآناتي في الدعاء خاصي قرأ مخي سجرتا بكا خم جرتا مي الرئيس ناقابا بكا جرتو نقر سيزر ربي ميعتي هجي جماعة خانا كيسا توجه تنتو أنا متي خبيرو اسمي وكان اسم تبيخ أنا مي بكا خم جرتات نايمي مي نمو الرجيفت بكا خم جرتا بكا دعاء جرتا بكا قرآن جرتا بكا صدقاء جرتا بكا صلاة جرتا بكا تم جرتا مي سلفي دم الرجل تنا اسمي في الديس وبليان تنا اسمي في الديس وننا في اسم الرأيكم وننا في اسم الرأيكم إسلام ما تنافجراكوت أنا في اسم الرأيكم فديرتي إسلام ما فجرايتي أرنا في تجرته لم توتين مسجد تاني ملي إرتي بكسلا جرتين أمني تواني دلقة جانين إليه أتشوا دلقاتو أكفى كينيا تنقاسو ديم مي شيخ الإسلام لن بين الجيل أنتقل شيخ الإسلام ابن تيمية يجوا لك يسلمي خير رحمة الله لقات انتصار رب الرجال نما قرتي ربي بجتة تمامي نما ربي بجتة حلمي نما ربي بجتة فولة دبي المو إزادي الإسلام تاتدو الله أني ونيني نتسبر المنتي يديني جدو المنتي الإسلام مجد شيخ الإسلام ابن تيمية الموت كذبة الدنيا ترى يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله الموت كذبة الدنيا ترى ما تو الموت ثاني دين كنا به دين كنا الموت ولا تجري شيخ الإسلام ابن تيمية قاف حلمه وبلي وانقرتي هيرتي تكا هدامون قرتي إسلامو ما بشراك وراك دوبا يسندي بيش تكا إسلامو ما بجتشون إسا دوبات ندي بيش خيلا ما إلاجرو كتاب قرتي إسا مجموع الفتاوى مجلد صدومي سديتي وال من إلا خيس برئيس الله خنا بيتي بيجي تكبر رئيس الدنيا ميماني وني الإسلام سلمي مالي بيه وننا في الإسلام ما بقول خمنا إلاجرو
مجلد صدمي سديت يقول أمة إسلامات بريسيكم ما تشغل أين أنا وأنتم ما لي مي وننا فيتكم ما تشغل أمة خنا ونم مني سن غيب بكتر على بتشورا يونيفرسيتي جيجا خيسا نفتي نورمال نما تو كوتاتي كاراتي فمتي كرولا آدا فكتو يونيفرسيتي فوتي كنت كرولا خنا ونم مني نرايب إيرة تاتي سيبو تكون نفتي لما انجلو خنا ونم من تيس نرايب غافا غرتي برنوتا ديغري تكافي كان أنا بفهم ديغري قرانا في نسيبو قبل ديغري حديثات نسيبو قبل عقيدة نسيبو قبل بيتوتي توتوس كيف يجرى إيرة تاتي سيبو مو يوم إيرة تاودا كم نهيدم توتا سوشال ميديا تانيجي ورا سوشال ميديا الله فتي هيدم توتا فيسبوكا سيرنيا فيسبوكا سيرنيا تيك توكا والبينامي نما حدو تو سوشال ميديا هيدا بيبي سوشال ميديا هيدم ني إسلام ما بجراكو ددم أمون إرتيلا زايدم هيدم تيجي إسلام ما بتري كمثل الشيخ الإسلام ابن تيمية كمثل الإمام محمد حنبلي عليه رحمة الله عمل كل سديتي وده هيدمتي أمة إسلامات في كتاب التبرز عالم من حدو إمام العسكري عليه رحمة الله ابن العثير عليه رحمة الله كتاب إيساء جامع العصول كجو مجلد خلال معول من هيدا كيسا بالنسيجر مجلد خلال معول من هيدا كيسا عالم نسم فكاتو كتابا مبسوط جو مجلد دي دميول من هيدا كيسا بالنس من هيدا كيسا أين أنا وأنتم ابن القيم من بين جرو إمالت الرسو جرو أرنا فيت إمالت الرجل فيك بينجر رمات قام بيجعل القرآن كرانين أوسو بينجر إمالت كوفت مجلد الباو دبس ابن حجر إمالت رت مجلد الباو دبس مجلد الباو لكن إمالت الرسو جرو خطاب جاول بالرئيس ابن القيم سنكيسا خطاب اسم بيتن زاد الميعاد كجو مجلد ميكا كتاب زاد الميعاد سن إمالت رب الرئيس وبليه نافية ميما الإسلام ما قومنا ميما الإسلام ولا نافية الإسلام ما قومنا إسلام ما خيزت أحمدي في محمد تارجاك أبنية التورة خنا إسلام ما بجتشو خنا متبيت وبلينا نيونيني سرينجو عمرنا الرئيس كيس جرت العمري ده دبنا لما جدو جرت أكا قراني دبتي عمري ده دبنا لما جدو جرت عمري شباب ما تدبيني توكو تدبيني غافا جولي تدبيني توكو خجار ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا خلي دبات ولتي ندر درتيني جبات دردرتان جارسك ددبي تو عمري دبوما عمري غرتيتوني ودو عمري لا غافتم تو عمري دردرما رايس خو غافتم لن نمني خليس إسلام مفتوم سي دردر عرّل نمني إسلام مفتوم سوكا بدردر دردر خلي إسلام ما تتحاجة حالبات التحاجة بيات التحاجة حتى الدولة موتم ما لين يصير التحاجة ما جت موتم ما لين دردر ما تنان إسلام ما لا بخينيت مول فريت نمني إسلام ما ولين كبيتور كنا باسمه الله أكبر الله أكبر الله أكبر نما إسلام ما والقبر ربي والقبر ربي والسياقب آمين يا ربي آمين آمين عمر أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأردانا من بين انجروا أمس الدمي في تربة درجة جيس مدرجة جيسان عمر بن الخطاب دي دمي في الجامع درجة جيس مدرجة جيسان عثمان بن عفان صدمة عبد الرحمن بن عوف صدمة زيد بن ثابت خدوي خدتك وخد سدي علي بن ابي طالب مكه خدني درجه جيش مدرجه جيسام يدو حتى 10 المبشرين قرنا ور جنة عن قمة فمي أكجروا درجة جيس ور الإسلام ما ولكم الله شبابا صنعوا التاريخ بل فضلوا التاريخ درجة جيس تاريخ وجه تجري ليس نافيتي ودرجة جيس تاريخ خفزوا ما جد
ورا تاريخ خفيسو ورا تاريخ بدل يسون بنواغو آمين دالون نيما دالوس رسينا دلبودون تي ورا سينا دبسو تاني دو دالوتا سينا دبسو دالوتا سينا